انا عمري ما عطيت تعليمات باش يعذبوا ولا مواطنين ولا باش يقتلوا سياسيين ولا هذا كل ما فهمناش. لعلمكم في حياتي 23 عام مضيت في امر تنفيذ اعدام واحد نابل كان قتل 14 صغير. دائما ارفض باش نمضي في امر تنفيذ. يا خويا انا ما نجمش نمضي انسان باش يقتلوه، خلي يقتلوا ربي ولا كذا، خلي غادي والسلام عليكم. التعذيب توا موجود، فهمتي؟ وقت اللي كان هما كانوا يعذبوا. انا حضر في الملف توا شنو اللي عملوه؟ لا لا لا، الناس اللي عمات عينيها وحرقوهم، فهمتي، بالنار وحرقوهم. انا عندي تعليمات وفما وثائق تدل على هدايا في الداخلية، فهمتني، باش لا يعذبوا ولا يهينوا مواطن ولا يعملوا حتى شيء. كل حال في وقت انا حتى سياسي ما تختل، فهمتني، بالعكس كنت احرص فيهم وراو كانوا عاملين حاله وكذا، كنت احرص فيهم très discrètement d'ailleurs، مش طباله وكراهب filature وكذا، وحتى كل وجوه نعرفوها يشاركوا في اللقاءات والمحادثات وما عرفش ايش، فهمتني، ظاهرين زيدوا عملوا كذا، فهمتني، ما هو ظاهرين شكون هم؟ جماعة شو اسمه الاخر؟ لا لا، المكي والبحيري، ايه المكي والبحيري وكذا كل معروفين، فهمتي، لا ناس، فهمتي، لا شيء كبير، كل كذب. معناها ثقافة كاملة، ثقافة الاجارة، معناها يقول لك ما نجمش نخليك تحرجني اعلاميا. انا وكان شارك ملف من الملف البارح، فهمتي، الكل سكتهم، خاطر كنا نعرف اسرارهم، كنا نعرف خمجهم، كل القاعدين الكل نعرف خمجهم، والسراق توا كنا نعرف باش يبيعوا مكتبه صغيرة. انا je suis le mieux renseigné، فهمتي، في تونس توا عليهم هو، وعملت الخير ما ضريتش، فهمتي، لا وضميري مرتاح. سرقوني قطعت لهم قرعه، كل ما قالوه طلع كل سارق، فهمتني، اشنو il perd la face.